أصوات الكلاب معناها وتفسير تصرفات الكلاب وكيف أتكلم مع الكلاب. أصوات الكلاب ومعناها: تعتبر أصوات الكلاب ومعناها من أكثر الأشياء التي تثير فضول مربي الكلاب، كما أن تربية الكلاب من الأمور الشيقة والتي تعطي قدرا كبيرا من المتعة والفرح لدى الكثير، ورمز للقوة لدى البعض الآخر. لذلك يجب الاهتمام بها وتدريبها، كما يجب فهم تصرفاتها وأصوات نباحها للتعرف عليها وفهم أحوالها جيدا ومعرفة التصرف المناسب معها. لكن برغم ذلك فإن الكثيرين لا يعرفون تفسير حركاتها وتصرفاتها، كما يجهلون ماذا تعني نباحها في الحالات المختلفة، كما في حالات الحزن أو الأنين أو الفرح أو غيرها من شعوره المختلف. فيجب معرفتها للتصرف الأمثل تجاهها في كل المواقف. أسباب نباح الكلاب: أولا، العواء المنخفض أو الصفير من أصوات الكلاب، ومعناها أنه يدل على الحزن والألم وشعوره بالوحدة أو الخوف. في هذه الحالة يحتاج الكلب الكثير من الاهتمام والاحتواء وعدم تركه في أحزانه واللعب معه. أو قد يصدر منه هذا الصفير حينما يتم حبسه لفترات طويلة، أو عند منعه من فعل شيء يود القيام به ليدل على حزنه، أو قد يدل على حزنه على فراق أحد أحبته أو أمه أو إخوته. بالإضافة لذلك قد يمتنع عن الطعام والشراب، وأيضا تعبيرا عن حزنه على فراقهم. ثانيا، العواء المرتفع مع الزمجرة. يدل العواء المرتفع أن الكلب في حالة تهديد أو عراك مع أحد أعدائه، وهو على استعداد لهذا العراك، أو قد يدل على تعرضه لخطر ما وخوفه منه، فيصدر هذا الصوت لتنبيه صاحبه. كما يقوم أحيانا بالعواء المرتفع أو الزمجرة أثناء اللعب، وهذا يدل على اندماجه في اللعب والاسترخاء والاستقرار. في الكلاب الكبيرة خاصة كلاب الحراسة قد يحدث الزمجرة في حالة تواجد شخص غريب في المكان، أو اقتراب خطر منه. ثالثا، النباح الأشبه بالعويل يحدث حينما يتعرض الكلب لحالة إصابة في معركة أو جروح، أو شعوره بالمرض والألم، حينها يعبر عن آلامه بالنواح والعويل. رابعا، النباح المتقطع. في بعض الأوقات تصدر الكلاب أصوات نباح متقطعة، وتعتبر من أهم أصوات الكلاب، ومعناها أنه يدل على إهمالها وحرصها على وجود اهتمام من أصحابها واللعب معهم، فلا تتردد. تفسير تصرفات الكلاب: الاستناد إلى ساقك يهدف بها لفت انتباهك إليه بهدف اللعب معه والتعبير عن حبه لك، وهي لمسة ودودة منه. التثاؤب، وذلك عند إحساسه بالملل والرتابة أو إحساسه بالنوم، أو قد يقلدك أثناء تثاؤبك للفت الانتباه. رمي الأشياء بشكل فوضوي يدل على إحساسه بالملل والوحدة والحزن، فيجب عليك أن تأخذه في نزهة للترفيه واللعب معه لتخفيف حزنه وآلامه. النوم على سريرك أو الأشياء الخاصة بك، فهذا دليل على حبه لك والاهتمام بما تهتم به، ويريد التقرب منك. إعطاء الكلب لك أي شيء فهو دليل على حبه وأنه يريد أن يقدم لك هدية، أو دليل على أنه يريد اللعب معك. النظرة الكبيرة، التحديق المستمر، يدل نظر الكلب إليك على اهتمامه بك وحبه وثقته بك، وقد يريد أن يقلد ما تفعله. أخيرا، إذا نبش في الأرض دليل على أنه يريد قضاء حاجته، فيجب عليك تدريبه على ذلك. كيف أتكلم مع الكلاب؟ يمكنك أن تتكلم مع كلبك أولا بفهم احتياجات كلبك وما يريده من خلال تصرفاته أو نباحه، والتعرف على أصوات الكلاب ومعناها، ثم تلبية احتياجاته. ثانيا، تدريب كلبك على طاعة أوامرك بالتدريج. ثالثا، الترفيه عن كلبك حتى يثق بك ويحبك ويطيع أوامرك ويتجاوب معك بالكلام. رابعا، توفير كل ما يلزم لكلبك من ألعاب للعب معك والتسلية، وتدريبه على قضاء حاجته في مكان مخصص. خامسا، عدم ضرب الكلب الخاص بك عند عدم طاعة الأوامر، والصبر عليه حتى يتدرب.